الله، كل هذه مظالم. لا حول ولا قوة إلا بالله. مسرور، أين مولاي رشيد؟ في جناح مولاة الخيزران. فضل، لما هذه العجلة؟ أريد مولاي رشيد لأمر خطير. ماذا هنالك يا فضل؟ وما هذه الرقعة؟ شيء لا يخصك يا أبا الفضل، ولا يخص الدولة أيضا، إنما يخص مولاي رشيد فحسب. كل شيء يخص الدولة يا ابن الربيع. لا عليك، إنها رسالة من امرأة تدعي أنها زوج الخليفة. كيف لم يخبرني ذاك الأحمق بشأن الرسالة؟ أمر خطير سيودي بنا يا بني. ماذا هناك؟
أطيق البقاء في بغداد، كما أن قلبي يحدثني أن الخطر محيط بنا.
تستسلم. لمن يريد الدخول إلينا فليدخل، وليبدأ بأسرار المضايق. الصبر نسيت أن أخبرك، لقد أتى رجل وامرأة إلى باب القصر، وقالوا إن المرأة هي زوجها.